بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك في هذا الفيديو غنشوفوا ملي شفنا لي زارتيكل و لي فورنيسور و لي كليون غنشوفوا لي بون دو كوموند، وهاد لي فونيتر اللي غنشوفوا دابا كلهم بريسك عندهم ميم فورما، بون دو كوموند كليون اولا بون دو كوموند فورنيسور. et la même chose مع bon de comment les achats, les bons d'achat, les BL d'achat. يعني كنشوفوا توجور عندنا واحد لي منيو هنايا وعندنا النيميرو ديال البون. دونك غنبداو بالبون دو كوموند كليون. بون دو كوموند كليون هو واحد الوثيقه، هو واحد لا بيس اللي يقدر الكوموند يدوزها لو كليون. دونك كيعطينا هنا توجور عندنا الموني اللي قلنا الموني جلوبال هنايا، هنا بوغ ديبلاسي من وحده سويفون، هنا نوفو ابليكي انولي ريشيرشي سوبريمي فيرويي امبريمي اي فيرمي باش نزيدو هاد الفنيت. وعندنا واحد لونتيت هنا كيكون فيه توجور لو ستاتيو ديال لا كوموند والنيميرو لا دات ديال لا كوموند ولو كليون لادريس التليفون ديالو. غير هو في كل بياسه وعندها خصوصيات ديالها، بحال دابا هاد بون كوموند كنحولوه لبون دو ليفريزون. وعندنا هنا يعني واحد لا سيتياسيون ديال لو ستوك ديال كل ارتيكل. وعندنا هنا بوغ شوازيغ باش يسهل علينا لا فاسيليتي ديال لا ريشيرش ديال لي زارتيكل. وعندنا واحد طابلو جلوبال ديال الديتاي ديال البون دو كوموند. وفي التحت كيكون عندنا لوغ تاكس و تي في و مونطون تي تي سي، وكتكون عندنا اون زون ديال اوبسيرفاسيون فاش نقدروا نسيزيو لوبسيرفاسيون. دونك هنايا بور لانستون نقدروا نبيرسوناليزيو هو الاول هاد الطابلو. دونك نقدروا نحيدو سويت ونحيدو ديزينياسيون عرب ونحيدو كود بار و نحيدو لا كيس بيس. دونك باش يبقى عندنا جوست لي زيليمون اللي حنا نقدروا نخدموا بهم فاسيلمون. دونك كيكون عندنا ان بون دو كوموند بيرسوناليزي. فوالا دونك هاد لي زون علاش درناهم اون جون باش تبان لينا لا كونتيتي وبان لينا لو بري، باش تكون عندنا سهوله في معالجه هاد النص. دونك باش نزيدو واحد اخر خصنا نديرو نوفو. هنا كيعطينا نيميرو دو يعني كيكون واحد لوردر سيكونسي. هنا لا دات نقدروا نشونجيوها. هنا ستاتيو ديال هاد البون كوموند واش اونكور ولا فاليدي ولا انولي. هنا بوغ نقدروا نغوشيرشيو لي كليون من هنا اولا من فلتر لي كليون. دونك هنا فلتر نقدروا نديرو او ام غيعطينا كاع اللي فيه اومار. دونك نقدروا ندوزو هاد البون كوموند. دونك كنجيو دونك خصنا دابا الديتاي ديال البون كوموند. دونك من الافضل نديرو اف 5. وهنايا نقدروا نقلبوا على لارتيكل اج جي كيجبد لينا كاع اللي فيه اج. دونك اون فوا بوزيسيونال نقدروا نديرو عليه دوبل كليك على هذا الارتيكل كيجيبوا لينا الديتاي ديال البون كوموند. دونك هنايا بون كوموند غنديرو 25. نقدروا نشونجيو لو بري. دونك غنديرو هنا كيعطينا لو بري دو فونت اللي اقترحنا عليه من الاول في الفيش ديال الارتيكل. سينو نقدروا نديرو ان غوميز من هنا او لا نديرو واحد لوغمونطاسيون ديال نقدروا نزيدو نقدروا نقصوا من لو بري دو فونت. دونك هنا كيحسب لينا لو توتال ديال الارتيكل. وهكذا نقدروا نديرو عاوتاني نوفو ارتيكل، تقدر تدخل لينا ان اوتر ارتيكل ولا نديرو 60. دونك كيعطينا التوتال ديال هاد البون كوموند. نقدروا نديرو امبريمي بون كوموند. هو البون كوموند اللي كاين في هاد ليطا. دونك اون فوا كملنا نقدروا نوركو على هاد ابليكي. سينو راه كيسجل كيدير واحد لونغوجيسترومون اوتوماتيك. بالنسبه لهاد البون كوموند راه ما كيتحيدوش هاد لي كونتيتي اون ستوك، غير هو سي جوست واحد ريزيرفاسيون ديال سميتو ديال البون كوموند. دونك في لا ليست ديال لي بون كوموند نقدروا نشوفوا هذاك النيميرو اللي عاد دخلنا، وهذا نيميرو 2. هنا
نقدر نديرو جوست دوبل كليك كيفتح لينا بون دو كوموند. بالنسبه للفيغوياج هو سي ان بلوكاج كونتر باش ما يكونش واحد موديفيكاسيون ولا واحد نقدروا نسوبريمي ولا شي حاجه. سوف السوبرفيزور هو اللي عنده لو بوفوار باش يديفيغوي هاد البون دو كوموند. دونك اون فوا بغينا عاوتاني نديفيغوي كنديرو دوبل كليك كيعطينا فوليفو ديفيغوي هاد البون دو كوموند، كنديرو لي وي كيمشي لينا هاد القفل اللي كاين هنا. دونك فوالا نقدروا دابا نموديفيو عاود هاد لي كونتيتي او نقدروا نسوبريميو هاد لا لين، يعني واحد لا لين نقدروا كاع توتالمون نسوبريميوها اولا نسوبريميو كاع هاد البون دو كوموند. الا كان فيغويي ما عندناش الحق باش نسوبريميو. دونك هذا بالنسبه للبون دو كوموند كليون. نفس الشيء مع بون دو كوموند فورنيسور بحال يعني غير هو بلاص ما ندوزو بون دو كوموند الكليون كيدوز على حساب الفورنيسور. دونك هنايا لا ميم شوز كيكون بون فورنيسور لا دات ديال البون دو كوموند، وحتى هو نقدروا نديرو امبريمي كيعطينا الموديل ديال البون دو كوموند اللي نقدروا ندوزو للفورنيسور كيكون فيه ريفيرونس لا كونتيتي لو بري او المونطون، ونقدروا نصيفطو للفورنيسور كوم اون بيس دو بون دو كوموند. دونك هادو بالنسبه للبون دو كوموند كليون او فورنيسور. بالنسبه لي زاشا سي تري سامبل بحال البون دو كوموند، غير هي الفرق بيناتهم بان هاد لي كونتيتي اللي غندخلو كيدخلوا لينا للستوك. دونك الا درنا نوفو دونك كيجينا كنختاروا الفورنيسور. اون فوا اختارينا الفورنيسور نقدروا ندخلوا لي زارتيكل. بحال دابا هاد الارتيكل اللي عاد دخلنا هو في الاول راه فيه ستوك تيغال زيرو. الا دخلنا 150 ودخلنا لو بري 4.5 البري داشا درنا ابليكي، راه غنلقاو بان هذا راه كيتبدل لينا كيعطينا دونك ديريكتومون لو ستوك فيه 150. الا درنا عاوتاني نوفو ارتيكل اخر جديد ناخدو الارتيكل مثلا هذا، دونك عطانا موان حيت درنا دي فونت بلوس سميتو. الا درنا سمي هنا ودرنا لو بري ديال لاشا مثلا هو 59، دونك هنا راه غنلقى بان هاد الارتيكل فوالا كانت عندنا واحد موان في ستوك وزاد عليها 600 كيجوستيفي لينا كيعطينا واحد لا فالور ديال لو ستوك ريال. دونك ابليكي كيعطينا هاد لا سيتياسيون. وهنا نقدروا ندير واحد ريفيرونس ديال لا فاكتور باش شرينا او لا بوند كوم بي ال، حيت هاد النيميرو ديال اللي كاين في الفوق هو هذا نيميرو انترن ديالنا، يعني كيكونوا 1 2 3 يعني سيكون اون سيري، ولكن هذا ريفيرونس نقدروا نديرو فيها بلوزيور انفورماسيون كونسيرنو هاد لاشا اللي هاد البي ال اللي خدينا. دونك هذا اللي كاين ابليكي. وهنايا كما قلنا هادو باش نافيغيو بين هادو، ويل اون فوا او ان بون داشا سيزيناه مزيان حسن نديرو لي فيغوي باش ما يكونش واحد شونجمون ولا واحد سوبريسيون اكسيدون هكا. هنا كيعطينا ريغلومون كليون. لو ريغلومون كلي فورنيسور نقدروا ناكسيديو ليه من هنا، ولكن من بعد نقدروا نشوفوه في لي فيديو الجايين ان شاء الله. دونك هنا امبريمي نقدروا نامبريميو هاد البون داشا فورنيسور. وشكرا. في هاد الحالة راه شفنا لي بون كوموند و لي بي ال داشا.